اسمي عادل لكحل، مسؤول الإحاطة بالمؤسسات وبشركاء المهنيين في المركز الوطني للتكوين المستمر والترقية المهنية. دونك الإطار نتاع وجودنا اليوم في جهة سوسة، فما خدمة من الخدمات كان المركز في السابق يقدم فيهم للمؤسسات اللي هما تكوين المكونين داخل المؤسسة، دونك تكوين المكونين لفائدة المؤسسة. ولكن بداية من سنة 2002-2003 المركز ما عادش يأمن العمليات التكوينية هذه، على خاطر كانت في إطار مشاريع نتاع تعاون دولي، وما كانش فما إمكانية باش ينجز الخدمات هذه لفائدة المؤسسات. في اتجاه تطوير الخدمات توا لفائدة المؤسسات وتنويعها والاقتراب أكثر من المؤسسة، بصفتنا احنا أكثر المؤسسات العمومية اقتراب للمؤسسة، ليس فقط في إطار تمويل برامج التكوين، ولكن في إطار الإحاطة في تحديد الحاجيات، في تقييم التكوين، في إعداد مرجعيات الكفايات والتكوين. قلنا علاش من الخدمة هذه ما نرجعوهاش لفائدة المؤسسات، باش نزيدوا نحتكوا أكثر بالمؤسسات ونقتربوا برشا من المؤسسات. المحور اللي قاعدين نشوفوا فيه هو عنده بامال دارجيمون. لو بريمير ارجيمون كونه المؤسسه سورتو المؤسسات اللي عندها خصوصيه تقنيه، مؤسسات الانتاج وحتى مؤسسات الخدمات كما انواع المؤسسات الحاضره بعد ذلك كما التاف نتاع لافياسيون، ولا كما ليكار نتاع الاندستري اوتوموبيل، ولا كما حتى السيكتور التجاري كيف عندهم خصوصيه اللي من غير الممكن باش يلقاو التكوين لفائدة الأعوان نتاعهم في إطار استراتيجياتهم، في إطار معناها مشاريعهم التطويرية داخل المؤسسة، تكوين يتماشى مع الخصوصيات نتاعهم، لأن هما أكثر من غيرهم يعرفوا الخصوصية داخل المؤسسة ويعرفوا الميتي دو لونتربريز. دونك من المهم كونه إذا كان هما عندهم سيرتين اكسبيرتيز بارابور للميتي الموجود في المؤسسة، ينقصهم هاك سكون ابل سوفت سكيلز، ينقصهم التكوين على البيداغوجيا، التكوين على تحديد الاهداف، التكوين على التقييم، التكوين على تحديد الاحتياجات التكوينيه المنظوريه. هذا اجمالا الحاجيات اللي تنقصهم باش يكمل لهم الاكسبرتيز نتاعهم داخل المؤسسه. هما اليوم سون دي اكسبير ان انتربريز في الاكسبيريونس نتاعهم، دونك كيف يعمل فورماسيون كومبليمونتير هذه غدوه يرجعوا لمؤسساتهم، ما ينجموا كان يبداو معناها في إعداد مخططات وبرامج تكوينية خصوصية لفائدة المؤسسة ينجزوها هما بالعناية الخاصة نتاعهم. رؤوف فرحات شيف سيكسيون bureau technique et métrologie et à ICAR, industrie carrossage automobile. La formation a été bénéfique pour moi au niveau de l'acquisition de nouvelles notions de la formation, au niveau les pédagogies, les nouvelles pédagogies, les formations concernant les formations des formateurs internes dans les entreprises et bon, continuation pour le centre. ثماش حاجات انتباهك على الأيام التكوينية هذه؟ Seulement la durée de formation qui peut un peu, mais il faut encore étudier la durée de formation, peut-être il faut améliorer la durée de formation. ثماش حاجات أخرى les conditions climatiques surtout dans améliorer les conditions. وثماش حاجة في الكونتينيو معناتها الكونتينيو était très riche seulement peut-être le contenu documentaire il faut améliorer encore le contenu documentaire voilà. في البريزونطاسيون معناتها المعلومات الكل متوفرة كل شيء معناها أمريكا seulement le contenu documentaire peut-être il faut améliorer encore. معناتها ماذا بكم زادوا نكثفوا أكثر في الأيام التالية معناتها الأيام التالية تحبوا زاد تعملوا دي سيكل دو فورماسيون آخرين. ماذا بين سويفي دو فورماسيون ديجا بعث لنا مدام أنيسة ثم سويفي من بعد باش يصير الكل وتحبوا زاد اي لو سويفي تري امبورطون خاطر تعمل اكسيون دو فورماسيون من غير ما تشوف الرياكسيون نتاعها في الانتربريز. انا نرى عندهم دي فورماتور انترن بداو يخدموا بداو ينتجوا بداو عندهم سون دو فورماسيون شوف لي سيبور انت اعطي فو رومارك حسب الفورماسيون اللي عملناها حسب الكور اللي لقيناه دونك سي تري امبورطون لو سويفي اهم حاجه سي لو سويفي الاكسيون دو فورماسيون. عبد الكريم قرطاس مسؤول بشركة سياحية في سوسة. الفورماسيون هذه أول مرة نتعرض لها في الدومين المهني متاعي.
الحاجة الباهية اللي عجبتني من الفورماسيون هذه انها تفيدني اني في المستقبل ان شاء الله وفي الكارير بروفيسيونيل. لي بوان اللي نحب عندي هي جوست بوان بركة نحب نذكرها انه تكون متخصصة اكثر في كل انتربريز وحدها، خاطر هنا تلمينا معناها مؤسسات صناعيه وتلمينا مراكز تكوين ومؤسسات سياحيه، معناها قصدي حسب السيكتور داكتيفيتي، حسب السيكتور داكتيفيتي، وتتعمق في كل سيكتور داكتيفيتي نتصور خير، وتكون معناها لي زونتربريز مثلا في القطاع السياحي ما ناخذوش مؤسسه سياحيه برك، ناخذوا 4 ولا 5 مؤسسات سياحيه باش يكون التبادل في الافكار، يعني ثم ديفيرسيفيكاسيون، ثم ايشونج دي زيدي، ثم حاجه فوالا، وتكون في الاختصاص نتاعنا انا اكزاكتومون بيان بريسي. أنا نجاح الشاوش، نخدم ريسبونسابل سيستيم انتيغري في طاف في مطار مفيدة انستالي. حضرت الفورماسيون هذه دو فورماتور انترن على خاطر مستحقين باش كيفاش نحددوا لي بيزوان نتاعنا في الفورماسيون، كيفاش نعملوا بلانيفيكاسيون، كيفاش نعملوا ايفالواسيون. الفورماسيون هذه عاونتني برشا، خاصة في كيفاش نعرف الهدف انه ساعة نعمل فورماسيون انترن في لونتربريز، ان هي عندها برشا دي زوبجيكتيف باهيه للونتربريز، خاصة في الباساسيون ديكسبيريونس ولا في الكوميونيكاسيون. الحاجة الوحيدة اللي ممكن نطلب منها انها تنضاف هي انه يحاولوا لي ريسبونسابل دو فورماسيون يكونوا موجودين مع لي فورماتور انترن في وسط الفورماسيون باش نحاولوا نعملوا بلو دو كوميونيكاسيون ان انترن. مرحبا بكم جماعة CNFCPP. أنا وصال الحصولي، je suis le responsable formation et développement des compétences في شركة TAF Tunisie. TAF Tunisie elle est opérationnelle في مطار المفيدة ومطار الستيل حبيب بورقيبة. Concernant بعضنا des participants, شاركنا في beaucoup de séminaires ou d'actions avec le CNFCPP. Principalement 2 actions. شاركت يعني قبل في 2013 comme responsable et chargée de la formation في شركة TAF. Personnellement j'étais très satisfaite باللي سيرفيس اللي عملوهن قدموهن جماعة CNFCPP par la richesse du contenu du programme de la formation, par l'animation qui m'a impressionné de 3 animateurs de CNFCPP. نتذكر لسامي سعادة اللكحة مدام سامية et monsieur سامي، حقيقة صديق القبات. نشكرهم برشا على بوكو على les intervenants اللي هما à notre écoute وقت اللي نطلبوا عندنا des informations aussi ils répondent à nos appels. توا في les 5 derniers jours شاركوا معنا 4 formateurs internes في le séminaire pour les تكوين المكونين les formateurs internes. Ils sont émerveilleusement épanouis ou impressionnés par aussi la richesse du contenu, le programme et l'animation des formateurs de la CNFCPP. الحقيقة أني ديما نطلب منهم beaucoup de recommandations ou suggestions. اقترحت عليهم يعملوا لنا حاجة في الجيباك. عندهم des compétences الحقيقة طيارات. La méthodologie elle est parfaite, je ne m'en excellente. Donc pourquoi pas يكثرونا من les thèmes في الدومين هذا حتى pour l'ingénierie de formation. déjà اقترحتها قبل وإن شاء الله يعملوها لنا.